بكيو غرتي والمركتو قومي فما ولد ديبتي غرتي كمالي والغوتو أكبر جهلي غرتي والله لما راقودو الرقودو أن قومي غرتي دين كنم بيني برنوتا دنيام بيخن سكولا برنة ولا دين الراومان بيخن واتقو دون بيني بيابان ركون إسان غرتي هواسا خنر فيدو جران لبو سانير ركو فيدني هواسا خنر ركو فيدو جران. معاشر الإخوة والأخوات أحييكم بتحية الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين ربي سبحانه وتعالى قال لنا أجي والحمد لله ربي نجي أنغرتي أسين نجيه عيد غرتي غاري الحمد لله نمو غرتي حال غاري دان فيا دان غمچو دان دبرس خخان قدان هرارين چنكي دان دبرسو. أيام التشريك كيس جراء الرقو ياخد تكات أيام التشريك الرقو ألم أدوبا إن شاء الله أمري قرتي جبدو أمري أمتو أركانو قبدو تقرتي أمري صلاتات ربي فارفتشو فارفناني بيتامي ربي فارفتشو مال جانسا وري سياساتو فار سيبولا في عرب سيبولا منامن أنيو فار سيبولا أنيو عرب سيبولا تارغا ورا قرتي سياساتو كو إسان ورد ديبتي أجايب على لچو إن شاء الله بإذن الله رادو بنا لچو إسان ورد ديبتي خفار سيبولوس خارب سيبولوس إسانو دائما أكسي بيخ نمني مسلمة خ إيمانك أبو خمقا مسلمون ما فرأتي ديس نمني إيمانك أبو نمني مؤمناتك نمني دوغان ربيتي أماني خدوغان صلاة سا شنم مسجد جيسو خدوغان قرآن سا قويا قراول يو كم فقاتي جوزة لما جوزة صديقرو ديگله مال گورو جرا ربي فارسو جرا خذكري گور ربي فارسو جرا خصلات شنم مسجد گيس وري اما گرتي عرب سيبولا في فارسيبولانيس ور صلاه شنن سلان صلاه شنم بريس قران ربي بنين قران ذكرين گول سيگله حرام الرام فغان سني گرتي ترى تكني فارسا ترى تكني عربسا وهكذا امر السياسه سياسه المخلوق اكس سياسان خالق امو ترتيب نسي فارسني تو مغرتي جراچو ربي فارستيچو. اذن دوبا غرتي ايها الناس اتقوا الله واعلموا بها ان مقام الصلاه عظيم. امرين صلاه تندبي جبدو دائما صلاه يجون ربي فارسو خيستي صلاه يجون ربي فارسو ربي فججو خيستي ربي قدسو يرو كودا تربا قويتي قرتي وكودا تربا الحمد لله رب العالمين جتي ربي فقلت قلتو موتو ما انت يكرنو قوتي سبني خيني ماري نكرنو قوتي ماري متقشو نكرنو قوتي ومن جو نغري خانس نتلين قرتي الحمد لله ربي كين يكرنو قوتي نما جو قويا قوتو نما كنا جو نغرتو الحمد لله ربي كي يبريچي نومي الحمد لله ربين كي يفيا غوتونا خنne الحمد لله ربين كي يوانين غنما فطرونا خنne نما جو نغر الا هرارا ما يوتاتي مله هرارا ابا هرار يو ربي کا قادو بينيت خنne سمجين كمني هرار تبراي دا ايدا وخا ايو ناتي دي مال كم ويسه ونا كنne مال كم مجا ام فريرا کرتے ما في اسفار سورين يا ربي قلني سياغو يا رب الحمد لله. إذن أن مقام الصلاة عظيم وقد عظم الله سبحانه وتعالى بشأنها في كتابه الكريم. قرآن خيست واي صلاة خنا دبتي ربي سبحانه وتعالى وهي الركن الثاني من أركان الإسلام. أتبا لما فا أركان إسلام الرأي لأنه دائما نبين قومي تيجدن صلاة مخنا اللافزنا ينددم صلاة مخنا مسجد جيسات تقرتي والچنكو جر أما تميقا قوتو صلاة مخنا مسجد جيسا أمت
مسجد قوتا صلاة مسجد قوتا صلاة مسجد إجارة مسجد مسجد جارون كي يرولم توكو توكو چيچي غرتيني إجارة وانجي ربي سبحانه وتعالى الذين إن مكناهم في العرض أقاموا الصلاة جاي بابر والله وري ربي سبحانه وتعالى تمكينة وان تمكينة جانبيتا مجو دنيا تنرسي في ديسي مجيسو وانشوفا إن شاء الله بودر الرادو بنا إذن وهي قرتي ركن ثاني من أركان الإسلام سلام يجو ركن الثاني بأتوبة لما فادا أركان الإسلام الرسالات ما الإسلام يناني أن تشهد الله إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا شنن سني أركان نقرتي إسلاما شنن لما فصلاني بعد الشهادتين ورقرتي أتالي شهادة قبتي ورق أتالي صلاة ديسي صومنا يرو صومنا قف زكاني يمكن نديس حج اللي ركو برتي أما تقول لك أبر صلاة برتي صلاة نساء ويا جمتاتي صلاة نساء أما تكيسا صومنا كيسا حج مونف صلاة مو صلاة جندك جزء قال من صلاة حج أما توني لك ومن الأجائب حج أما توني لك صومنا قرتي أما تو قرتي صومنا واجبا أخذوا فيني صومنا أما سيقلت تبي ولكن مو خساران تينيا هونغون تينيا صلاة شنن مسجد جيسو دبو صلاة شنن ديسو دبو كيساو غرتي منتي متي غرتي مسجد تي غرتي صلاة الجماعة صلاة اسمع رجولو دغيفا دورا اذن ركن الثاني من اركان الاسلام وهي عمود الاسلام وتبا غرتي اسلامات إن الشيطان يحرص كل الحرص على صرف المسلم عن هذه الصلاة شيطان نقرتي يرو هدو كإني إردتي قرتي أكام بولو لقبو نما مسلمة خنا صلاة قرتي دوركو لعلمه وان بيخوية إبليس أنه إذا انصرف عنها قبرتي ويت صلاة ديسي رقرقل صلاة ديسي انصرف عن بقية أحكام الدين من باب الأولى صلاة ديفنا وان برادي سوني سبير اللافتو صلاة يو صلاة واني تبودا شفتي قرتي إساف لافتو صلاة جبي سنان حرام الرافقات شوني سالافتو زنا الرافقات شوني سالافتو ربا الرافقات شوني سالافتو والله قرآن قرأوني إساف لافتو يو صلاة جبيس صلاة ديفنان ربا نياتشون إسالافتو زنا قرون إسالافتو هورينا ما نياتشون ظلمي أوفون إسالافتو ديم چه قدي ورّا قرتين صلاة ورّا صلاة برئيس قومي صلاة برئيس تو غافدو قومي صلاة قويا جمتا قف صلاة ديم غافدو فسألوا من كانوا ينتقون قومي أمتا خيسا قويا سومنا قف خيتي صلاة تو غافدو وان إسان تجيران ظلمي إسان تجيران هلا خيسان كيسا جيران غافد غمچو قبني إذا أمت خينيا خانا قومي تنيتنا وان بينوف يرو هدو غرتي أبو صلاة وني جنوف تناف والبين سرتي ومما يدل على عظم هذا الركن وهي آخر وصية وصى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم وني غرتي دبي صلاتنا كان جبيس يدل على عظم هذا الركن ركني لمدى أتبا لمفا جباته رسول صلوات ربي السلام عليه آخر الدنيا تنرى ويتدم مال أمته جيتي قرد ديمي
ergamaan rabbii maal dhaammatee abbaan ilmoodhaaf maal dhaama gidee deemu ilmaan kiyya adaraa dachii maarree sanillee adaraa akkana yaana gare jaartii diyyata boodaa saniif ta duraatis adaraa beera kiyya kagartee afranuu adaraa ilmaan kiyya cufa gartee maarree adaraa tana dhaama namni irra guddaa sigale خبية بولجول يو بيا جالته أغرين أدراج بيتي أغرته أدم ففجعينا توكوتاتي وجديما أكنا جيد دام ساجايبا ولكن رسول صلوات ربي السلام عليه وهي آخر وصية الرابودا أوصى بها رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته عند مفارقة الدنيا ويتجند الدنيا خيسابو جند جرجرتي جند حياة البرزخ ويتديم سيقول عند مفارقة الدنيا دنيا خيسا ويتديم جعل يقول وانجو وهو يلفظ أنفاسه الأخير مايي أفور ساخر مايي مالجي الصلاة وما ملكت أيمانكم جي الصلاة صلاة أدراء يا أمتك يا صلاة أدراء جي صحابة ساتي في أمة ساتي جي أبو صلاة أدراء قبر إسنار كجر أدراء آخر خلاص وصية رسولات صلوات رب السلام عليه آخر وصية فإنه لا دين لمن لا صلاة له دين قبل من صلاة قبل بوليسو قربان صلاة دين كم قبا انتلتي صلاة دين كم قبدي ونما ركو قدو کرتے شیخ آکنا شیخ جارسی کی یمارے نہ گورے جارتین تی یمارے نہ گورے مال فکنا وان کنا یمچاول مال فونو مال را خبر کے نو تکنا کرتے هرار نبني ربي سبحانه وتعالى سيقاله قومي بكيو غرتي والمركتو قومي فما ولد دي بيتي غرتي كمالي والغوتو أكبر جهلي غرتي والله لما راقودو سيقاله الرحمتو غرتي والله لما جهلي الرامايي الرقودان قومي غرتي دين كنم بيني برنوتا دنيان بيخن سكولا برنة ولا دين الراومان بيخن واتقودون بين بيابان ركون إسان غرتي حواسا خنر رفدو جران لبو سانير ركو فدني حواسا خنر ركو فدو جران أما سيقلتي نمني ولالا ركو وصو دين ربي سلايناتينا فاتيان زري غرتي جوزني توكو غرتي ومساني خنا خيسا جراتي دين ربي خن أصوبي خني أكس وانا كسين قرن وانا كسين دلقن لأنه دائما نتواني دنياتنا ردوف نف للعبادة ربي قبروف دلقن ربي قبروف دلقن دا نقبرا فامشوا في مناكبها لفتنا بكفيتا ديما فإياي فاعبدون أنا قف قبرا ديما بكفيتني دلقدا ولكن أنا قف قبرا جزي في خارتون غرتي وني في الرفع أنا أم بيننا الرفع أنجا خارتون دراغا في الرفع مالك بجي دلقي أن الراقبان كبوجا إسافا ما سرار أو دوار رامبسا أمتخيّ دوار رامبسا خنونا جيسوف ديمن جي غرتي واجوفا ويوات مرام فقان ربا راتا قدنتان دراغ راتا قدنتان فرشو غرغرو ديسا ديسن هاي أمخ الدنيا رتكنا قرتي أكنا سيقولوا جيران فكيف بالآخرة قوم تنشفتي أسو قرتي إبادة ربي قوتي صلاة ربي أسو صلاة تناف قرتي فساني كفتي قرتي قافة صلاة ديفتي أكشن شلتا وليه الأجاء وليه الأمادم فساني وهذا لا شك في ذلك لفخايتا
تنفرد نوار سنجه قاف صلاة ديفتي شنشلني قرتي بديدا سر والدوتا ديم أكا آرون قرتي منا قرتي ونم تقخيسان جر آرون اتدوتي قرتي ونقوت أكا ست ست دوتي دلين قافة دي صلاة قرتي ديفتي صلاة كمان قبنو أكثرنا رقودان كنين صلاة بيا دينو نما صلاتنا قرتو مسجد نساني ببريدان دوادا خبيالا ديمو قرتي خرب برامتو قرف ملي خسلاتنا قرتو خبيا أمبا جيرو قرتي غمنا جيرو غمز جيرو غمنا جيرو غمنا قرتو قومي ربين قرتي تاعتو مخنيات داجين سيقلي دلقان ساني شيشا دوكو مخنياتشو سيقلي خلاص الرانكو نتكتا نمني قرتي جما خنا نياتي صلاة أفكو دير الرجال أجايبا دير الرجال أجايبا سيقلي خاكا ربي صدات خسلاة وننجن أجمد ديسي خئي صلاة ديبوني تكتا أجمد ديسي كذي مركاني أوفيس آداء سديدتي حاجاسات يو يامن جمالا فخائي خئي أوفيس دكي رفوني تكتا لا يوجد غافدو فسألوا من كانوا ينتقون غافدو ديمي سيقاله ركو غرتي إني أواس الرفيدو جيرو جمان كن ترى عجب الوجاب بدون شك تكمله من الراديجي سيقاله جيرو ساني بلليسي دلقا چو دوركي قراتي قراو دوركي صلاة دوركي سيقاله سوفتوير ربي نرقت أمي ديسي خبرا في الرقت أمي سوفتوير خباك أبا جمان فرشون سوفتوير خباك أبدي دراغني سوفتوير خباك أبا نمني سلاني سوفتوير خباك أبا نمني سلاتو سوفتوير ربي نرد أمي رديما باقيا نمني سلاتو نمني باداغل سيقاله جرا إذا صلاة يجون الصلاة وما ملكت إيمانكم أبو صلاة أدراء قبر يسنر كجرو أدراء نما صلاة الشرم مسجد جيسو وجتاي مالجي دلقاساتي في عربساتي في واجف صلاة خمن الصلاة في خبقرتي مسجد الصلاة لا يستوي والانكتاو إيمان نساء والانكتاو حال نساء والانكتاو ورمنا الصلاة شوف ربين قرتي دنيا تنرى تمكين خنيف نرى كيف وجولت تمكين نمي جيسيف دنيا هركساني كاي والله وبالله ورى مسجد تجارة بلينا راتو خفد راتو ورى قرتي صلاة مسجد جيس قومي والله على الرغم أنفكم فنيان كيس اللفر رقمولين فنيان كينيا لفر رقمولين نتيونين خسارة مسجد صلاة مسجد جيسو ربو نتيوني قرتي دارا نقول بكيو كراتو نقول بكيو سيقلي umri teenya gartee jijjiirama tokko kan jirre waan takka kan jirre wanni kana daaraanu godhe salaata rabbii dhiisu salaata rabbii gartee torbaan keessaa guyyaa jimmataa salaatu amata keessaa yeroo soomanaa salaatu kanaan nu alaaq awwalli gartee ba'ada shahadatayni salaata أول بعد الشهادتين صلاة جالت تجبته قديف نما صلاة الشنم مسجد جيسو إراف نمسن إراف شكيتا كمله أصو بدي جراته إلا بدي ديسات ديم إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر يا رب سبحانه وتعالى تنهى صلاة نغرته فحشاء في منكر الراس أوركتو صلاة سرت صلاة تمسجد جيس تتطمئن عن صلاة بدي راس أوركتي سلاني أتي غافا غري من الصلاة غافا غري مسجد قبل مسجد جيستو الريو صلاة ديفتي جمعة صلاة جمعة كذي ديبيتو أيو بدي تمر راس الأوركتي بدي تمر راس الأوركتي بالله عليك إيجا أهو صلاة بدي رام الأوركتي جنة صلاة خميرة بدي رام الأوركتو صلاة تم صلاة رسول صلوات ربي السلام عليه صلوا كما رأيتموني أصلي
رسول صلوات ربي السلام عليه بل الصحابة من ربي اتمالي صلاة بكده من ربي جارا وتمن ربي جاروس اتسلان هذا مشكلتنا ركون تنيتنا تأبني خيني خان سيقول فإنه لا دين لمن لا صلاة له دين قبل من صلاة قبل ولا حظ قودا قبل له في الإسلام إسلام ما كيس قودا قبل من صلاة نبوليسو مالتات كما قال عليه الصلاة والسلام آخر ما تفقدون من دينكم الصلاة دين كيسني رام ما ير وني ستبدا صلاة وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن الصلاة آخر ما يضيع آخر قرتي قرب ودا وننا من المنا ما بلي سوفتاو تديقون صلاة ديسي واشوف ديسي لا دوت غندتكو مسجين يو جراته غندي سنغوتون وصدو فني مسجين سن كنفون أمة ربين دچي مجيسف الله أكبر دنيا ستيج أبسي واشوف اتخنه سيقول دنيا أركساني غيسا قبو سبين ساني أكا صلاة جمعة خيتيتي جمعة صلاة تسان صلاة سبيرت صلاة قوتني صلاة سبي ساني قوتو هريبت تندبياني مال قدن مال قدن هريبت ديبياني بالله عليك لا أبدا أجابي بر نمني صلاة سبي صلاة هريبت ديبي وامك آيسا دبرابر قامج أجابسيتي هريب نسان رزقي غنما آيسا دوركي رزقي غنما آيسا دوركي أي مصيبة يقبليسو إذن سبي صلاتني تاي ذكري قد قرآن ساكري ربي فارسي صلاة خيسر ربي فارسي صلاة بود ربي فارسي إلا تقول فارسي بولا يچون كنونو فارسي بولا يچون خصلاة شننو غرتي مسجد گيس ساني أبا فارسي بولا في عرب سيبولا من بولا جتة غرتي وري سياسة المخلوق اتي ولين برجا جيسان كنامت أبا فارسي بولا سري نما مؤمنات الذي يصلي خصلاة شنن مسجد گيس سيقول قرآن ساغرتي قرأو قوية جوزة لما سدي قرأو أو جوزة أفرشان قرأو دي راوزين ديس قوتي سني قوية جوزة شنقرئي مع التدبر تنتلو ولين قرآن قرأو ربي فارس ذكري قرأو ربي فارس صلاة خيسر ربي فارس خراقي زي ديمو ربي فارس هريبا سا خيسر تقرتي ذكري قدير رفا قرتي فارو إساف وهكذا سيقول خطرتك فارسي بولو خطرتك عرب سيبولو هم آل سياسة المخلوق آل سياسة المخلوق آلي ورقرتي سياسة مخلوقا جل ديمو غافة غريني فارسن موتي خنا خينياتي ماري دامنا من جي اوه غلقس غافة غرتي غريمو اسومتي عربتي غلقس تساني ديتون وأما نتي أهل المسلم من مسلمة أهل الإسلام أهل سياسة الخالق نتي سياسة خالقة وري أركا قبو عمري تيني خيزة ربو مفارس واباقي أكلا ربو مغيني فارس نتي عمري تيني قوتو حانك روين تيني نخي سابات وهكذا أما سيقلت أبا قوامين قوامين أي مسكينة سيقلت قوامين خوني فارسي بولا خانين فارسي بولا جاني خانين عرب سيبولا جاني ولي غنن تارغا كي جبات لچو تسانيتي فردو دي ناس انجي لچو تسانيتي لأنه إسام ملينا غرتوت إسام ملينا غرتو يو توكو توكو غرتي مسلمة فينجو خسالات برئيسو إساني وجي مابر إدامي سيقلي كتاب ربي كرا يو جاني غرتي كرا هندا كمني صلاة مسجد غيسي يو جاني هندا كمني انترنت كنا وبا قاترا بولا يرت سوبي غرتي غزي دياتي ني رفايچو فارسا بوله سوبي غزي غرتي دياتي عربسا بوله رفايچو فارسي بولا عربسا بولا انسن غزي فدي واتي فرت غزي فارسي وافرت غزي عربسو غرتي غزي وادا بيعربس اما سيغله هذا امر المنافق
وان جيب ربي سبحانه وتعالى ويوتو يو خنن غرتي ردوجي منافق راوي تدوبت سورة التوبة يو غرتي واتخنن نغمدن يو وادور كان نلولن تشي غرغلچن امر المنافق هذا دلغا منافق اكس اما سيغلتي اكسي دوبت ربي سبحانه وتعالى قرآن خيزت يو غرتي واقبين يتخن رسول صلوات ربي السلام عليه بوجورا غمدني غرتي رسول فارسني صلوات ربي سابوكنا نبي خينيا خاجايباتي جاني غرتي جباتني جي يودور غمن بوجوزا يودور كان نيلولن اي نريدو بجركن منافق الدنيا منافقين منافق ربي القرآن خيزت دبته أكسي تنافو أبا أبناء المسلمين إسلام مسلمة خيمانا قب مسلمون ما قرتي أفانيتي مت مسلمون ما قرتي صلاة شنم مسجد جيس خصلاة شنم مسجد جيس ويرو مخلوق فارسين وقم نباغي نتي سيقول نتي خالق فارسين خالق السماوات والأرض ربي خالق قرتي سمي فيدا تشيوم سيقول خنو خنا دابا بشان رانو أرقمسيس مو قرتي فرنجي قرتي هايبرسونيك دلي نوكريل دلي تنا فارسينا لا اينيو خيزا ورسن دلقو اينيو خاومه هورفرا ورا هايبرسونيك دلقو ورا قرتي نوكريل دلقو خاومه اينيو هورفرا دوك ايرا هورفسك ابتو خنرا والله إسا فارس إسا قفا فارس عربي فارسي بولي باغيا عربي خي فارسي بولي حقت تقبدا نجي أركتا في الدنيا والآخرة إذن نمني دنياتنا هركك أبتي هركا قبو ورا ربي سبحانه وتعالى مجي سيف ورا صلاة بك ديمو صلاة نديف نرى كيف بك ديمو مسجد جارو بك ديمو صلاة نديف نه قومي سر ربي سبحانه وتعالى الذين إن مكناهم في الأرض جي ربي سبحانه وتعالى بينا كيف نقول جلوت آية سورة النور بس سورة النور موسى سورة الحج خيسي جرتي الذين إن مكناهم في الأرض جي أقاموا الصلاة كيف الذين إن مكناهم في الأرض والريو لفتنا مجي سنف إن مكناهم في الأرض جي الذين إن مكناهم في الأرض يو لفتنا قرتي مجي سنفي لفايسان أركا خيني بيسان أركا خيني واجوف مجي سنة إيكونومي واجوف إيسان أركا خيني هي أقاموا الصلاة جي ربي سبحانه وتعالى أقاموا الصلاة صلاة دابا وأتوا الزكاة لما فا زكاة خنة زكاة راباسا يو فوق إجارة جلم مسجد جالة قبا مسجد جارة أما سيقلت تركام في رتي مسجد جارا مسجد جدي جارا تركام في رتي قوتي وري صلاة سيسان الذين إن مكناهم في الأرض كان باقيا وهكذا قرر سياسينتو مسجد جارتي مسجد ديبتي أتمان دوبفتو مالك مسجد خنتي ديبتي غرتين سلان أيولو بنادا تباك يمون تبا غرتي تبا خباتي سنجيبو مالك خنتي دولار خما خنتي مسجد أب دولار خما دولار دبشان خنتي خديت اتين سلان أيو تباك يمون موتي مالك ما خني فرا منا تايدا إن سلاتيني دا مالك خنينانو نجيا سنجاني بالله عليك ديم غير مسجدا غير صلاة ديم كجيبا دماس بيالا كانت أكنا هندك أمنو قومين برامان دكاب ديس غوتة صلاتي أمني برا غوتة مالف صلاة اسم مالف هندك أمن إنيو ما هو كتابك كنا مان ديف كتابك كنا مان ديف إذا نمني وانت كخيسان كم اتسياتو ودوران غرتي يجمن دوران كمالي تاني بير راي كمالي تاني بير راي قرآن سنكراني بير راي ورخين صلاة أما تربانونا يجين ركون تنيا سني برام غرتي ركون تنيا شرجته إيسا ديبتيو يته بورا غرتي أساس الراي غنمرا خسارة نتي غنمان كسارة
إذا نمني جانا ما انكسر نمني قرتي دبين سا ألف الجلة ألف لام تنتولتو يتي حديث أوروبو خجائبات دبين ألف الجلة ومال جازا دبين ألف الجلة ألف لام تنتولتو ألف لام تندير تومال جا وما تكو جان حديث تكو قال حديث تكو إذا دوبا بوليسو الذين إن مكناهم في الأرض يا ربي سبحانه وتعالى والريو لفتنا مجيسنيف سيقال إيكونومي كالي لالدو إيكونومي غرتيت تغنيني دنيا تجأبسيني الذين إن مكناهم في الأرض جابر بر آياني تنبر آيات أجايباتي بر دوبا ورخنا لالتا يو ورخنا لالتا ور ربنا كانت تمكينة خد قديف كنا لا ور ربنا كان مجيسيف كنا لالتي بيتين يخيسا ما ور غرتي ربنا كان مجيسي سيقاله سبخمي ور قوميتمي ور دلغا ساني ملي فارفتي بولا ترتك فارفتوي بولا ترتك عرب سي بولا إسن نمو مفارسا نوارب سا يرو دي زنفتا يقول صلاة دلغان دلغتن فارستيت مبولو عربستيت مبولو هذا مصيبة من أكبر مصيبة بلاغ الدور كانوا قبل راتك إذن دوبا الذين إن مكناهم في الأرض جي ربي سبحانه وتعالى والرأيو لفتنا مجيسنف لفارك خينيو خلافا غرتي مجيسنوف بيتتم بيا بافدياتاتو بيا فديو داكي أچي مسجد جاري اتصالاتي دلغاران تكفا قول أقاموا الصلاة جي الذين إن مكناهم في الأرض يولا فتنا مجيسنف هي مال قرن أقاموا الصلاة تاك لما فا وآتوا الزكاة زكاة خنة لما جي صدفا وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر قاري ولا يجني أم ترى والدركن انت الأمر قاري ولا يجني أم ترى والدركن مال سيغونا مه أتيو غرتي رب ورا صلاة ديسه شوفا أما هستيدا إسان كيسا قوتا حاسدون على وجه الأرض سيقاله صلاة شنم غرتي مسجدا غيسينه سيقاله صلاة شنم مسجدا غيسينه حاسدون ما إيمانا كمنه نمني إيمانا كمنه حاسد أبيك حاسد استعمال سخيسا قوتي بو ايغا استعمال سخيسا قوتي خغرتي رسول صلوات ربي السلام عليه مال جانين يا رسول الله أي الناس أفضل جانين نبر أي الناس أفضل جناني التقي النقي صدوق اللسان صدوق اللسان ومخموم القلب جين أي الناس أفضل جناني صدوق اللسان ومخموم القلب صدوق اللسان بين خارب نساء دغادبت بين أفضل الناس كيف وجلت أفضل الناس أين جاني غافي غافتن صدوق اللسان ومخموم القلب خابو خارب نساء دغادبت في مخموم القلب خاجين آية عربا خدغادبت بين مخموم القلب مال التقي النقي الذي لا اسم فيه ولا بغي ولا حسد ولا غلة هيه مخموم القلب يقرته كخيسي سايستين كمنه كوانيون كمنه كجبانا مان كمنه آية لا دوغا أما نتي مسمرة خنا سينوف لا دو لفاتين نتي قدوكم تكفى لفاتين بعد الشهادتين صلاة لفاتين نتي قدوكم صلاة شنان سر صلاة مسجدت نخيسا باسا هستي في خنا جوها ولهذا تناف هستي نقوته سيقاله مكانيومان غرتي نغوتي ظلمين غرتي كيسر راميلتي غرتي والزلمنا وبليس بخيا كانو غري وبليس بخيا منخيا تارغا كارتا ربا فتي ماري غري نرا فرته اني غرتي وكلنا ماري تخندي غرتي ندرا غرغرته غنا سيو غرغرين وبليس كي كنسلان نسن سيو غرغر اتلني صلاتو انني صلاتو سيغله خلاص ترجو النجاة ولم تسلك مسالكهم
نجيا بوفيت خرا ورا قرتي نجيا بأدون ديمني نجيا بوفيت إن السفينة لا تجري على اليبس دونين أبا دتشي قوي دوران ديم تبيخ بشان رديمتي دونين دتشي قوي دوران ديم تبشان رديمتي أبا دونين جزء بحر قرتي تشوكتي عشوان جرتوني تري دابتي بشان دي جزء بشان قدان تفر رديمتي إن السفينة لا تجري على اليبس أما زيقلت إذن أكنت دوبا أكنت حالة خنرتي خرينو تجرو غرابرا سيقلت خران أمان نجرو خرابرا خران أمان نجرو خرا مسجدا خران أمان نجرو خرا غاري خران أمان نجرو خرا صحابة خرا رسولا خران نتجرو خرا مجرمة خرا غرتي ظالمة خرا حتودا خرا فارسي بولا خرا غرتي عرب سيبولا مخلوقة خرا خرا رجل ميت أكثرنا إذا قدام كنيا خرا خرا رجلو هل تدري بوليسو صلاة إن صلاة أبو دلقت دون دلقت خمي جرات خلاص خرا تيجرات شو خرا تيبولا نتيو خرا تيبولا مي من برا فارسي بولا في عرب سيبولا أو ده نتيلين خرا تيبولا أكثرنا خرا تيبولا ما تان خانه ماندلين من قدون تاني ماندلين درجة جيسي ماندلين شمر ماندلين قومي تيسيتو مغرتي خان تايت أجيرو خان تايت ولسينت الله دو خان أشوف تايت دراجة فرط خان تايت مجمعات ها جيرون قالوا يته مارين تاني جيرون بارة تاته مارين أمة تغيي مارين غرغارا خانو بخراس خانو وهكذا كانت عنيف تناف ربين الذين إن مكناهم في الأرض جي ورانو تجارتي لفمي جيسو بس ربين نبيخ يوف لفمي جيسا نبيخني نما صلاة صلاة مسجد جارا صلاة مسجد غوتي صلاة مسجد بريتشي ورّيو دلغتي زكاة خنو ورّيو بدي ولرا أركي ولرا دوركو ورسالي تجارتي من جيسا ربين خلاص جلمو رباغية ورّا براتو كوفي من جيسو ربي سبحانه وتعالى ظالما في لفمي جيسا حتى راف لفمي جيسا ربي حتوم بكنقب ظالمني بكنقب أكبر بارين بكنقب أجبه سيقول أكسب بيك أبا أتي عمري تي فارستيت وبولتا عمري تي غرتي عربسات وبولتا عربسات وجراتا عمري تي فارستيت جراتشو عمري تي عربستيت بولو إذا واسكن نني فارستا إذا وادب دني عربستا وهكذا سياسوما مخلوقاتو أكتنا الرجارم تسينغلتي إيغم أمني كشفي قده ديوتنا غرتي غبازن فارسي بولا عرب سي بولا منا من جاني كده غبازن أما سيغلتي جري درو غرتي سياسا مخلوقا فارسني بولو سيغلي زلاقي ودا جيلم زلاقي تلات يلم جيچو ما جيچو بيتات قواعدا سياسا غيستي زلاقي ودا جيلم سيغلي جالالي رتفو فنجر أدوي رتفو تنجرت أصبت يو فايدة أركته أصبت غرغلة سيوجي أصو بقى انت علم أي سياسة سينجا سياسة بيتو سينجا كجيباتي سياسة بيتو سينجا سيقول سياسة في كجيبني أتي بالتا تشيخ شيخ أزي سياسة بيتو لا بابي سندو بيتر را سيقول وهكذا سياسة منافقاتهم بيخرسان ديمو أي منافقات قردو منافقة زمن رسول الله صلوات ربي السلام عليه منافقة زمن رسول الله جرو قردو ديمي أكما كتران سيقول ورغرتي جزي رسول بيرو جرو غرتي صحابة بيرو جرو صحابة فارسو جزي إسام برادي من إسان الرفسو دوبتو سياسة مو سياسة ميديا رجزي دوفن حواسة كبجوف حواسة كينيا كنا مال يعني حواسة غرتي تقوم حواسة كنا غرتي أصون جزي غرغلم قوة تيمو إيان داندو تقوم متمتا سانيت دندوم ما أوفن متمتا سانيت تقوسم ما أوفن أنتم لا تعرفون لا تفهمون حقائق أكدو بينا كستاتي نما يوجدي أنغو قبته إلمان غندسا إلمان مارسا تر أنغو رغور سيغله إلمان غندار رايغله نما إساتي غرتي يولي إساتي ورا إساتي يات ورا خنا نف جلدي ما نغرت مالف سنته إفين أمانو ري إفين أمانو سيغله نمني حقا دلقو إفمن نمني حقا دلين إفين أمانو وان شخم سجوفن ووتالا يجو سيغله
akkasi baaqiyya dubbiin isiniin galtu qolola keessaa baasanii yoo gartee gadhoosanii isinitti babbale isiniin galtu فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد يا ربي سبحانه وتعالى كافر قرتي دنيا رت ابو اركا ابو قران دغيا ابو هكا دغي فدا ابو هكا يجان اركا يعني دي دنيتي غزي دنيا ردغن سيغلا جهنمي سركني جنتا سركني ورچي غبتو غزي اركن الله الله ربنا ابصرنا وسمينا جندوب اگر يا وغدو مدغينيا فرجينا نو ديبسي تكچت تكچين ديبسي او انغو سن سلا تكرن ديبسني انغو مغافتور رانا بوسن سن سلا امرنا ديبي إرنا ديبسني وانين غدو نابخ مال غد والله كجايباتنا كامبول دراسي دبرت سيغلا فغوريتا فكشفنا عنك غطاءك يا ربي سبحانه وتعالى فكشفنا عنك سرها غوغي سرها بن خابو فبصرك اليوم حديد او وجيتن واغرت بونوال التجيت واو سيغلا درك يا بارتي بكت اجيتنيتو كنتي حقمانا ليل اجيتنيتو مالي فقنا ليل سيغلا اكاسيچو قومي غرتي بياباتي سيغلا قومي إلاما بياباتي برلي خجيباني بر نوتي خوتان توكو نوتي ورمون تكا جيزي جان تكا فاكا غرانا مقوبان كجيبا ساني توكو تكا تكا تاتنين بيتان اللي توكو اللي تو في اللي انتيسان كنو كنا غرتي جيزيز خوبي أفاني والقوباني سيغلا فما ليا أولاي القومي يتكي سيغلا سيغلا ترى تك والله ترى تك أرسي ترى تك غرتي أرجع ترى تك جيما ترى تك والله ترى تك شوا ترى تك جيني ترى تك مارة جي غرتي ترى والقرن ها تكابك ولا غرتني والغرغرتني والإرادة بتني والإنتوي نه غرتي إذن تنافو اتديس أبوليس ومتر آوازنا دلقا دلو تكنا لفاقا ورد هذا نوفرا خنكوتة جراوي خنكوتة دلو تدما غرتي خني واتك غرتي خني بلون نساء هيكته دلو بلون نساء هيكته دلو بلون نساء هيكته بلون هيكته بلون ساني هيدون جبدو دبين شجينين تكيجا يسي والكوتة جلت فرمات تديفته بشانوات تريته تديفت وبارا غرتي تتبچا أكنا خيسة جرا حالكنا خنا لا دوتي حال أمة غرتي شهادة برديسني شهادة غرتي اللؤب بالشهادة شهادة اللي تبتن قومي أدهد فيبر بر أمتهم أجايبات أما دورا غرتي علماء تن الرأوست غافا إسان شهادة والقبسي سنة متى ملما موسى ما برين قدات موسى وبرخان غافا خان غرتي شهادة تنتين تبتين آيتي سلا علماء رادو بچو قبتي أما اللي شهادان سن ديبيته سيقلي شهادان سن أما اللي ديبيته أما تبراك قدو فوتا ما سيقلي أكسي أمتا غرتي نمني تدوبة تنجر نما نايس خنا مو غرتي فارفمو فن أرفمو فن أنا اللي رك غرتي أتك أو ربنا أقدر قارو أو كسي قابلي سو سنتي رئيسه خير ما إن شاء الله ربي عمري سناري رئيسو سنتي رئيسه تبي صلاة وانتم نه والله وني كانت صلاة ينوف واجوفا صلاة وجوليدا يا بوليس وان سيجو تنا سيف غد وني هدون صلاة وجوليتيدا والله وبالله غمچون تينيا ملكين تينيا وني شفتي سيغله صلاة وجوليدا ايبر بودا مال تو فوتا سيته خغيزه خطا tokko garte nama qabe ashadu gurba keenya garte jaba keenya sanin shahada qabadhu jechuun garte digale khakuta khanis ashadu gurba keenya khakkan jaalannu sani garte yo shahada isa qabadhu sanuma dufti shakin godin sanuma dufti ashadu anna fulan nuti maqas indoynu ashadu anna fulan ni be khanamu ganda wori khuta namu ni be gale gurbu sani khuta sani tigarte qabachi sani jechu dubbi sana kanu tindufne dafani garte ummata garte muummadoon garte sabuu kasin jenne
والله أو كذي نجاتي بوليسو نجاتي يوم ما قرتي عرس ركوبر ولا لما ركودا سيقله أما محمدون دللي قرتي بيابه يكون دللي فاتين بيابه أنكون سيقله سلا قرتي دير ربي برتني سلا اسكول اللي برتني كانوا لينغوراني بيك چنا نخافا دربه دوفه چنا ورا قرتي أبان قرتي موتوكما وني أبارسان بياباسه خاتي أبارسان بيابافته خنا يدو بيك خنا يدو خخان قرتي منقودون تلولوك أتي قرتي أو خنا برا ربي بيانو راباس كنت شمران قرتي دوبرا قرتي غندا بلليسه جئ قرتي منقودون تلولوك أتي بيابافته سا خخان أبان أباره خاتي أبارته خخان شنين أبارته خخان وري غندا قرتي بياباسو خخان سياسان بيابافتو يقول هدو خخان قرتي نجيان بيابو نجيومان دلقة كجير يقول سنو فيديو رقبان نمو قرتي غنا كسي إن شاء الله نجيت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته